بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله هنتكلم في الدرس ده عن حاجة مطلوبة، وفي بعض الناس بتستخدمها سواء في الريندر العادي أو في الريندر المنفصل زي اللي احنا هنعمله دلوقتي، اللي هي الأمبينت اوكلوجن. الأمبينت اوكلوجن مسؤولة عن الظلال وإظهار الظلال في المجسم، وهي طبعا لو استخدمت بشكل منفصل فبتبين الظلال بوجه عام. يعني لو استخدمت بشكل جوه خامة مثلا معينة فدي بتساعد على إظهار واقعية أكبر. جميل. طيب، احنا عشان نظهر الريندر الامبيانت اوكلوجن او كلاي ريندر هنعمل الاتي. هنفتح ماتيريال اديتور، نختار خامة ارجنت ديزاين، نيجي على اللون نخليه مثلا ابيض فاتح شوية. الريفلكتيفيتي هنخليها 0 انعكاس. مش عايزين حاجة. ننزل تحت على سبيشال افكتس. عندنا حاجتين على فكرة بيتميز بيها الخامة دي. أول حاجة الأمبيانت اوكلوجن، وتاني حاجة الراوند كورنرز. الأمبيانت اوكلوجن اللي احنا هنستخدمه، وراوند كورنرز ده اللي هو مسؤول عن تنعيم الحائط. مش موضوعنا دلوقتي، احنا هنستخدم الأمبيانت اوكلوجن نعلم عليها ونسيبها بالخواص الديفولت بتاعها. بعد كده هنفتح إعدادات الريندر، ومن التاب بتاع بروسيسنج. هي طبعا ماتيريال اوفررايد هتبقى من غير، مش هتبقى انيبل، نخليها انيبل. ونختار الخامة اللي لسه عاملاها من شوية ونحطها انستنس هنا. طبعا عارفين يعني ايه انستنس؟ يعني اللي احنا هنعمله في الخامة هنا هيأثر هنا بشكل مباشر. كده يعتبر احنا خلصنا 80% من المشوار كله. دوس على رقم 8 من الكيبورد، وهنعمل ريندر بريفيو هيظهر بالشكل ده. خلاص، ممكن احنا نقلل الاكسبوجر او نعليه براحتنا ونعمل ريندر. طبعا طبعا كده الريندر قرب يخلص. في حاجة احنا ملاحظينها طبعا، الديتيلز دي مش باين قوي. ده بسبب السامبل بتاعنا مكناش معلينها على الآخر. مش موضوعنا برضه دلوقتي، دي عادي ممكن نظبطها، لأي حد ممكن يقدر يظبطها في الريندر بتاعه. عامة هو ده الأمبيانت اوكلوجن. ونقدر برضو نتحكم في قوة الظلال، قوة سواد الظلال برضو من الخامة نفسها. فالموضوع بسيط إن شاء الله.